بينما نجم الدين في قلعة دمشق تأتي إليه رسالة من ملك صقلية يخبره فيها بأن حملة فرنسية ضخمة متجهة إلى مصر، واشترك فيها الكثير من الفرنج الطامعين، يقودها لويس التاسع ملك فرنسا بنفسه ومعه زوجته واثنان من إخوانه، وأخبره أن الحملة متجهة إلى دمياط ليضربوا العرب فيها وينتقموا من طردهم منها من قبل، ويمكن استخدام دمياط كورقة رابحة للمساومة بمدينة القدس. فاض الغضب بنجم الدين وأخذ يهدد الفرنج ويتوعدهم، ثم أمر بجائزة كبيرة للرسول وبعث معه برسالة تقدير لملك صقلية، ثم أمر بأن يطير الحمام توا بالخبر إلى مصر، وأن ينادى في الجنود بالرحيل من الغد إلى دمياط. ولما شاور السلطان شجرة الدر في من يطلع بمهمة القيادة، اتفق على إسنادها إلى الأمير فخر الدين ابن شيخ الشيوخ، فاستقدمه السلطان وتدارس معه الخطة. تحشد دمياط بالأسلحة والذخيرة والأقوات، ونتحاشى كل الأخطاء السابقة التي مكنت الفرنج من الصمود بعض الوقت، ثم تنزل بجيشك يا فخر الدين على البر الغربي للنيل لتعوق تقدم الفرنج عن الوصول إلى دمياط. أقبل رسول الفرنج ومعه رسالة من الملك لويس، فلم يأذن له السلطان وطلب الرسالة، ووقف كاتبه يتلوها عليه قائلا: أما بعد، فليس خافيا عليك ما فتحنا من بلاد الأندلس، وأن أهل تلك الجزائر يحملون إلينا الأموال والهدايا، ونحن نسوقهم سوق البقر، ونقتل منهم الرجال ونرمل النساء ونأسر البنات. تلحقت أنفاس نجم الدين وهو يصيح بما يستطيع من قوة، يأمر الكاتب أن يعجل بالجواب. فقرأ الكاتب قائلا: بسم الله الرحمن الرحيم، وصلوات الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد وصل كتابك وأنت تهدد فيه بكثرة جيوشك وعدد أبطالك، فنحن أرباب السيوف، ما قتل منا قرن إلا جددناه، ولا بغى علينا باغ إلا دمرناه.